السلام عليكم. تحية لكل الأصوات الحرة داخل وخارج أرض الوطن. هذا المباشر اللي غنتكلموا فيه على مجموعة من الأحداث من وقائع في وطننا الجارح، وعلى سياسة النظام المخزني إلى آخره. غنتكلموا على الإضراب المفتوح الذي يأخذه المعتقل السياسي الأستاذ محمد جلول بسجن طنجة جوج اليوم 9 أيام من الإضراب عن الطعام. اللي غنتكلموا علاش كاين التعتيم، وعلاش السبب الاضراب عن الطعام، وكيفاش كيتعرض الاستاذ محمد جلول. كذلك غادي نتكلموا على المرض ديال الاستاذ النقيب محمد زيان اللي كاين عليه واحد التعتيم اعلامي، وكنشوفوا واحد التعتيم بحق قضيه المعتقلين السياسيين اللي كاينين مهمشين اعلاميا. لهذا غنتكلموا على هذا اللايف، وغنتكلموا على زياره ديال ماكرو. شنو هي الاسباب اللي جات الزياره، وشنو هي الاهداف ديالها، وشكون اللي غيستافد من هذه الزياره، وشنو هي الغايه من هذه الزياره الى اخره. والنقطه غنتكلموا على التعديل الحكومي اللي واحد اكبر مسرحيه وفي مجموعه من الخروقات ومجموعه من الحوايج، ودائما حكومه مشات وجات، والحاله هي قهرونا بالشعارات ولا الشعب الضحيه. كنتمنى من المشاهدين الكرام ومن الاحرار ومن الشرفاء، ما كنتش غندير هذا اللايف مع شويه عيان ضربني البرد ومروح، ولكن كنشوف واحد الناس اللي ضحوا على قبل نفس السجون، اللي كيعانيوا اكثر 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 اكثر. مازال حنا في الحريه الجزئيه، وحدا شويه حدا الناس راه واخده اضراب عليهم الطعام، ما كاينش اللي تسوق ليهم. الناس واخدين واحد المعركه ضحوا 13 سنه من حياته. الاستاذ محمد زيان جلول، هذا السيد لقى واحد، كاين واحد التعتيم اعلامي على قبل القضيه ديالو. كاين واحد التعتيم في الحق القضيه ديال هذا الاستاذ، هذا البطل اللي ضحى بالغالي والنفيس، ضحى من اجل الانسانيه، ضحى من اجل الريف، ضحى من اجل المغاربه، ضحى من اجل الحريه، ضحى من اجل المواقف، ضحى من اجل كل المظلومين والمقهورين. اليوم واخد واحد المعركه، ولكن الغريب في الامر كنلقى واحد التعتيم اعلامي. كاين واحد التعتيم اللي هو اعلامي، لا من ابناء الريف ولا من العائلات ولا من اللي ما يدعون المدونين ولا من الصحفيين ولا من الهيئات الحقوقيه ولا الى اخره، لا داخل ولا خارج ارض الوطن. شنو هي الجريمه ارتكبها بحق هذا السيد؟ الجريمه هو انه صامد على المواقف ديالو، انه السيد ضحى الكثير. وكملي كنقولوا محمد جلو، كنقولوا ناصر الزفزافي، كل المعتقلين السياسيين بدون استثناء. لهذا ما كنتش غندير انا هذا اللايف، ولكن ملي كنشوف انسان يضرب عن الطعام، وانا دوزت يضرب عن الطعام وفي هذه الظرفيه ديال البرد وكيتواجه في الزنزانه الانفراديه والى اخره، كنتمنى من الاحرار اقل حاجه بارطاجوا معكم هذا اللايف في جروبات في المجموعات، فضلا وليس امرا، فضلا وليس امرا. كنت باش نكسر واحد التعتيم، راه كاين السينيال على هذا المباشر. ديما فيما كندير المباشر كنلقى واحد السينيال، كنلقى واحد التعتيم، كنلقى واحد لهذا. تحيه للاحرار، تحيه للشرفاء. اولا قبل ما ندخلوا في قضيه محمد جلو غندير واحد الاخبارات. المعتقله السياسيه الناشطه الحقوقيه موقع سفرو، تم الحكم عليها سميره القاسمي، الحكم عليها ب3 اشهر و3000 درهم غرامه ماليه بسبب التدوينات على الفيسبوك، بسبب مواقفها السياسيه. تم الاعتقال ديالها التعسفي، وتم ززوها بالسجن، وتم الحكم عليها ب3 شهور في صمت رهيب، في نوم عميق. ما كاينش اللي مسوق لهاد المعتقلين وهاد الانتهاكات، لان الاله القمعيه راه مستمره في السياسه ديالها وفي التكميم ديال الافواه والسياسه الترهيب على طول الخريطه. شنو واحد ولد الشعب اللي كينشط في تيك توك، اللي غنتواصلوا المعلومات في كيسكن الى اخره، والصور ديالو، اللي كان مقيم بالديار البرازيليه، جا المغرب حكموا عليه ب5 سنوات سجنا بسبب اهانه هيئه السوريه الى اخره. هاد كل هاد التهم اللي هي بحق هؤلاء الشعب هي من اجل الترهيب ومن اجل تكميم الافواه ومن اجل استمرار الاله القمعيه في حق كل الاصوات الحره، اللي كنشوفوا اليوم واحد الصمت رهيب وكل شيء راجع اللور، كل شيء كيتفرج وكل شيء الى الان. انا راه اليوم عليا وغدا عليك، انا والله القسم شنات الفيسبوك ما بقيتش حامله، لا المواقع التواصل رغم الظروف ديالي الصحيه، رغم بزاف الحوايج اللي خلاني نبقى نستمر باش نتكلم على هاد الناس اللي دوزنا الاعتقال ودوزنا العذاب ودوزنا الالام. هاد الناس هما اللي خلونا لما تكلمناش حنا، شكون اللي غيتكلم على هاد الناس؟ شكون اللي غيكون الصوت ديال هاد الناس اللي عطاو الكثير
من وقتهم، من حياتهم، من ضحاو بشكل كثير. علاش تصمتوا؟ علاش التخاذل؟ علاش بنادم كيطلع تدوينه على قبل محمد جلول ما كاينش حتى كيبارطاجيها، ما كيدير حتى شي جيم بحال محمد جلول هو العدو، واللي كدير شي تدوينه ديال التفاهه وديال الضحك كلشي كاكا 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 كاكا. هنا كتقيس الوعي ديالنا فين غادي. انا كندوي على المناضلين، وكندوي على الاحرار والحرائر، وكندوي على المناضلين داخل الوطن وخارج الوطن، حيت واخد السيد 8 ايام دابا في اضراب عن الطعام ومستمر في المعركه ديالو، وكاين واحد التعتيم كبير، تعتيم كبير وخطير. لهذا اولا تحيه للاحرار وتحيه للشرفاء. غادي ندير واحد القضيه. هاد الايام كاين واحد حمله مسعوره على قبلي، ديرينا في تويتر، ديرينا الهجوم من طرف الابواق ديال، ديروا اللايكات عافاكم فضلا وليس امرا، فضلا وليس امرا، راه هما كيسينياليو فضلا وليس امرا. حنا ماشي خصنا كاع نطلبوا فيكم ديروا هذه، راه من اجل القضيه. بارطاجوا معكم في الجروبات المجموعات الاحرار والشرفاء اللي كيتفرجوا فينا هنا، باش نوصلوا الصوت ديال المظلومين، باش نوصلوا الصوت ديال المعتقلين السياسيين، باش نوصلوا الصوت. هاد الايام ديال واحد الحمله مسعوره على قبلي انا من طرف الصحافه المراحيض والذباب الالكتروني والبلطجيه والمقابرات الى اخره، في تويتر وفيسبوك. مؤخرا اتهموني بالارهاب، التضامن ديالي مع قضيه ابو علي يحيى ابو ابراهيم السنوار. واحد الصوره لحت واحد ستاتي، وهاد الهجوم اللي دائما هو كاين هجوم منذ اعتناقنا الحريه النسبيه. ماشي غير انا، مجموعه من الاصوات الحره اللي هي مستمره وقابضه على الجمر من اجل القضيه. لا انا، لا سعيد العالمي، لا مجموعه من الاحرار، لا من النشطاء، لا من المدونين الاحرار الشرفاء. ولكن هذه الحمله ما كتزيدنا الا صمود، وقمعكم لا يرهبنا، قمعكم لا يرهبنا من اجل القضيه ومن اجل الحريه. المواقف ديالنا واضحه، حنا ما كنمارسوش السريه، حنا قوتنا في السلميه، في العلنيه. واخا ما شنو تبغيو تلبسونا، راه ما عندكم ما غتلبسونا، تبغيو ديروا اي حاجه ما كفاكمش. انا راه ما داك الشيء اللي بغات تطيح لكم على البال ديالكم، كونوا هانين، غير كونوا هانين، غير كونوا هانين. حنا عارفكم كتصنتوا دابا وكدوا التقارير والى اخره. سيروا حداو الدوله، داو الصفقات وداو الثروات، واللي غنى مهبول اناق اللي عطاو وزير، واللي هذاك عمر حجيره اللي كان بزناز مع بعيوي اللي خاد وزير. هذاك لا ما كتشوفوش في هذاك الشيء. حاضرين الطبقه الكادحه والمقهوره. ما علينا، المعركه معكم طويله، معركه معكم طويله، ما علينا. كما كتشوفوا الخوت، هذا المعتقل السياسي الاستاذ محمد جلول، هذا رمز ديال الصمود، رمز ديال الكفاح، ابن منطقه الريف، من مدينه بوعياش. هذا استاذ معتقل سياسي، هذا من بين الناس اللي كانوا في نشطاء حركه 20 فبراير اللي اعتقلوا من اجل المواقف ديالهم. استاذ ناضل بفكره وايمانه بقضيه الريف، وايمانه بذاكره محمد عبد الحكيم الخطابي، وايمانه بالانسانيه، وايمانه بالتضحيه، وايمانه بالحريه والكرامه الانسانيه. السيد تعتقل، عطاو 5 سنين ديال الحبس، دوز طون وحرور، شحال من السجن داز عليه. خير ذلك اخر السجن هو تيزن تيف الجوج، ودار ليه واحد الاستقبال اللي هو تاريخي ديال الابطال بسبب الصمود ديالو على المواقف. والريف وجبال الريف تعرف هاد السيد، جبال الريف تعرف المعدن ديال السيد والصمود ديال السيد. ملي كنقولوا الجبال لن تنحني، كذلك جلول لن ينحني ولن يركع ولن عياو ما يديروا، لن يركع، لانه امن بالمواقف، امن بالفكر، امن بالتضحيه، امن بكل شيء. راه ممكن تركبوا الطوموبيلات، تسكنوا القصوره، تسكنوا الفيلات، تسكنوا الويل كحال، ولكن المواقف ليس لها ثمن. وكرامه الانسانيه ليست لها ثمن. كرامه بارطاجيو معكم فضلا وليس امرا، ديروا معكم اللايكات فضلا وليس امرا. هذا السيد عطاو 5 سنين ديال الحبس، خرج لقى حراك ديال الريف، لقى الصنديد والبطل ناصر الزبزافي ومجموعه من الشرفاء اللي مازال قابعين في السجون، اللي صمدوا وامنوا بحراك ديال الريف، امن بحراك الريف، امن بمبدئيه حراك الريف، وساهم في حراك الريف بفكره وسموه حكيم حراك الريف. سموه حكيم حراك الريف. دوز 45 يوم 40 يوم بالكمام والتمام تم اعتقاله، وقالوا لي سير نرجعوك تقولوا لي استاذ ونعطيك هادي ونعطيك هادي. بعد من حراك الريف هو امن وهز القسم ووفى القسم. السيد اعتقلوه، عطاو 10 سنين ديال الحبس، 10 سنين. وكنت حضرت انا جميع المحاكمات
في محكمه الاستئناف في الدار البيضاء، والمحاكمه التاريخيه والمحاكمه اللي ماراطونيه في حق معتقل حراك الريف كانت من بين اروع المداخلات ديال الاستاذ محمد جلول. حتى النيابه العامه وقفت اجلالا على كلمته، كل شيء وقف، اعطى نبذه عن تاريخ الانسانيه وتاريخ الريف وعلى الحضاره الريفيه، واعطاه درس كل شيء في مده يومين في متتابعين، جلستين متتابعتين، عطاه درس كل شيء بالفكر ديالو، بالبعد ديالو النظري، بالاستراتيجيه. وخير دليل هو هذيك المقالات اللي كيكتب، دائما كيدعي للوحده، دائما كيدعي للثقافه، دائما كيدعي للحكمه، دائما كيدعي للعقل، دائما كيدعي للعلم، دائما بالمقالات ديالو الراقيه. هذا السيد مضروب عليه التعتيم اعلاميا من طرف النخبه، من طرف الاعلام، من طرف الحقوقيين، تعتيم خطير. وهذا السيد مازال كيتمارس عليه في السجن المضايقات والاستفزازات بشكل ممنهج، ما كفاهمش 13 سنه ديال الحبس، ما كفاهمش انه التضحيه اللي ضحى دار انتحار طبقي، انه تبعد على ولادو، خلى وليداتو غير صغيورين ولاو رجاله، وخلى وليداتو والام ديالو 13 سنه، 5 سنين زائد 8 سنوات ديال الحبس، 13 سنه بالكمال وبالوقت وبالدقيقه وبالساعه. تحرم من حياته وضيع صحته ووقته، والبنوده ديال الحبس والمعاناه والضيق. واللي ما مجربش الحبس راه خصو يعرف شنو هو السجن، والسجن ديال هذا النظام المستبد والاليات ديال القمع ديالو. حنا تحولنا من التعذيب الجسدي الى التعذيب النفسي. كيفاش يمارس عليك التعذيب النفسي؟ كيفاش يمارس عليك الاله القمعيه؟ كيفاش هاد السيد دائما كيضايقوه. علاش دخل يضرب عن الطعام؟ الام ديالو خالتي رحيمو زارته الوقت اللي زارته البارح في السجن، الاستاذ جلول داخل في اضراب عن الطعام. الظروف ديالو الصحيه ما عارف شنو اضراب عن الطعام، وما ادراك من اضراب عن الطعام، والمعاناه والالام والجروح وبزاف الحوايج. سبب اضراب عن الطعام هو الاستفزازات الممنهجه والمضايقات اللي كيتعرض لها من طرف الجلاده. الاساليب اللي هي ممنهجه. شنو هو السبب ديال هادشي كامل؟ هو بسبب منعه من الكتابه والتواصل مع العائله ديالو. السيد الكرامه ديالو فوق كل شيء، هو ضحى من اجل الكرامه ومن اجل الحريه ومن اجل العداله ومن اجل الانسانيه. ولكن الانسان باش معكم اللايف راه كيسينيو، عافاكم فضل بارطاج معكم اللايف، راه كيسينياليو اعداء الله، اعداء الحريه. ما علينا. هذا السيد دخل في اضراب عين الطعام، من بعد دخل في اضراب عين الطعام هزوه حطوه في زنزانه انفراديه، وما ادراك ما الزنزانه الانفراديه، وما ادراك ما البروده والظروف السيئه في ديال السجن. كذلك جابوا ليه وكيل عام ديال الملك يتقدم عنده حول الموضوع والظروف، وخلى رغم ذلك الانسان خرج رساله شفهيه، رساله اللي كيدعي لكل الريفيين من اجل التحكم ومن اجل الحكمه ومن اجل العقل ومن اجل الوحده ومن اجل تذويب الخلافات، وسامح من اداه ومن بزاف سامح. شو القلب الكبير، القلب الكبير. ودائما كيقول مدعي أرى الريف امانه، ذاكره الريف امانه، تاريخ الريف امانه. شو الحكمه ديال هاد الرجال الابطال رغم انه المعاناه ومحتاج التضامن؟ ولكن حنا اليوم كنلوحوا التضامن كنلقى قليل. حتى في التفاعل في الفيسبوك عند ولادو كتلقى 10 جيب، كتلقى هذه. علاش؟ فيماش واحد كيكون شاعل ما نكونوش قاطع. المعتقلين السياسيين راه سواسيه وكلهم فوق رؤوسنا وعيوننا. هذا السيد ملي ضحى باضراب عن معركه الطعام راه خصنا نكونوا كلنا في جنبه. او تبنى متدوينه كتلقى بعض ابناء جلدته في الريف ما كيلوحوش التدوينه. علاش اخويا؟ جالك جلول عمرو صب شي واحد، عمرو عاير شي واحد، على ما دخل هو تا كون بغى يبيع الماتش كون يخرج ويركب الطوموبيل وتلقاه تا في المعهد الملكي ديال الامازيغيه، ولا كتلقاه وزير ولا مستشار ولا الى اخره. هو امن بفكره الريف، امن بتاريخ الريف، امن بالقسم، امن بالتضحيات ديال الشهداء محمد بن عبد الكريم الخطابي. وملي كتلقى ابناء جلدتي الريف وانا ما كنعممش. بارطاجيو معكم اللايف راه كيسينيالو، عافاكم فضلا وليس امرا. بارطاج معكم، بارطاج. هاد السيد عطى الكثير. علاش خويا؟ علاش كاين هاد التعتيم؟ علاش كاين تعتيم حقوقي؟ ما شفناش شي بيانات حقوقيه من الجمعيات الحقوقيه اللي كتدعي النضال الى اخره. ما شفناش من بزاف الحوايج، لا من المثقفين ولا لك المعارضين ولا لك ما يدعيوا ما يسمى بالمعتقلين السياسيين المفرج عنهم. كاين تعتيم ولا النضال فيه المحسوبيه والزبونيه. حنا خصنا نديروا هادشي،
حنا خاصنا نديروا هذا الشيء، نعرفوا حنا مع من ناضلوا ومع من نعرف نحطوا رجلينا، ولكن هذا الشيء راه كيألف في القلب. راه ملي كنضامنوا مع القضيه، راه ما راه جلول القضيه، قضيه ديال التضحيه، قضيه ديال الصمود، قضيه السيد اش دار، عطى 13 سنه من حياته، و13 سنه وكوكا عباد الله، و13 عقد وثلاث سنوات من الزمن عطاها هذا السيد. راه حشومه، والله ما كنت غندير لايف، والله الا مريض فيه التبوليش وحق الله العظيم. ولكن ملي كتشوف هذا الانسان كاين واحد التعتيم، شكون اللي غيهضر على هاد الناس، شكون اللي غيتكلم على هاد الناس؟ راه خاصنا كلنا نكونوا في جنب هاد السيد. اقل حاجه اش خسرتي الا درتي تدوينه؟ انت كدير التدوين على التفاهات وتدوين على قبل المعتقل مضرب عين الطعام ما كديروهاش. علاش اخويا؟ علاش كاين هذا التعتيم؟ علاش بحد ذاته كاين هذا التعتيم الكبير على قبل هاد المعتقلين السياسيين؟ السيد واخد معركه قد الخلا، السيد محتاج يكون التضامن، محتاج يكون حمله، وما خصنا نوقفوا الاضراب عن الطعام. الصحه ديالو هي كل شيء صاحبي، الصحه ديالو هي كل شيء. وخاص الناس ديال طنجه دار شي وقف واحد السجن ولا واحد المندوبيه بركه من هاد الاساليب. ما تمنعش لي الكتابه ديالي، انا اش كنقول؟ كنعبر عن الراي ديالي. راه بحد ذاتك سلبتي لي الحريه ديالي، ما تحرمنيش من الكتابه وما تحرمنيش من الكتب وما تحرمنيش من بزاف الحوايج، او توصل معايا الاساليب. راه البعيوي والناصري البارح جيبي لي من الحواله المحكمه والشوا والبسطيله، بعيوي والناصري وبزنازه ديال الخلا، بلا ما نخلينا نبقاو نهضروا كيفاش كيعيشوا الاباطره البزنازه. تحيه الاحرار، تحيه الشرفاء. ما علينا، كنتمنى من الاحرار الشرفاء التضامن مع الاستاذ محمد جلول. كلنا محمد جلول، انقذوا حياه الاستاذ محمد جلول. نديروا معكم التعليقات فضلا وليس امرا. كنتمنى من الاحرار اللي في الريف بني جلالتهم، راه كاين تعتيم لا داخل الاحرار اللي خارج ارض الوطن ولا داخل الوطن، كاين تعتيم في حق قضيه جلول. علاش هذا كيطرح علامه استفهام. وكندوي حتى الاحرار المعتقلين السياسيين المفرج عنهم، ما تنساوش المعتقلين. اقل حاجه التضامن. راه ملي كنتو نتوما في الحبس راه تفكر ان اي واحد كيهضر عليك، كتحس بواحد الدعم المعنوي، كتحس بواحد الناس راه كيتكلموا عليك. وراه كذلك السيد محتاج التضامن. علاش هاد المحسوبيه والزبونيه وفيما كانت الكاميرا شاعله كنمشيو كناخذوا؟ دونك هذا نضال فيه النفاق السياسي، هذا التضامن ديال النفاق السياسي. حنا كنبغيو الكاميرا شاعله، علاش خصنا نشعلوه؟ حنا هذا السيد طافي عليه الكاميرا، خصنا نشعلوا عليه الكاميرا ونكونوا التضامن مع القضيه ديالو. والتضامن واجب نضالي. هذا السيد عطى الكثير، هذا حكيم. شوف المقالات ديالو، حتى المقالات ديالو كاين شكل علم التعتيم. لو كانت نخبه حقيقيه هذيك المقالات ديال الاستاذ جلول تخرجها وتهدي لي شي كتاب من عالق الحريه، لقى واحد التضحيه، لقى واحد العمل راه دارت واحد النخبه ولا دار واحد الناس، دار واحد تقديم، واحد الكتاب، واحد هذيك المقالات اللي كان ينشر الاستاذ جلول نجمعوهم ويديرهم كتاب. هادشي ما كاينش اصاحبي. السيد كيضرب طون وحرور في الحرب، العذاب في الحبس، عذاب. والامازيغ طاب خلينا مخنا. امازيغ ونادين مع قبل التفاهه وملهين الشعب. ها الامازيغ في السجن كيتعذب. يلا بانوا الامازيغ ولا الامازيغ ولاو تجاره في المعهد الملكي الصفقات. وما كنعممش وكنقول حتى هذوك المغاربه تا ما خاص هذا السيد راه وقف ضحى على قبلكم، ضحى من اجل الكلمه، من اجل التضحيه، من اجل تكون عندكم الشرف، توزيع العدد الثروه، تكون عندكم قيمه. بارك من الصمت، وبارك من السكات، بارك من الحقره. الاستاذ محمد جلول اليوم 9 ايام ديال الاضراب عن الطعام، اضراب مفتوح من اجل الكرامه، بسبب المضايقات اللي كيتعرض لها، بسبب الاستفزازات اللي كيتعرض لها الممنهجه وبشكل مستمر، ومنعه من الكتابه ومن التواصل مع العائله ديالو. هذا الشيء علاش داخل الاضراب عن الطعام. السيد راه ما عنده باش غيناضل، هو الامعاء الفارغه، راه محصور في السجن، مانع عليه التليفون، مانع عليه كل شيء، وحاطينه في زنزانه انفرادي الى اخره. وراه حنا خصنا نكونوا الصوت ديالو، نبلغوا العالم بان هذا السيد معتقل سياسي مظلوم وما خاصوش يبقى في الحبس. ندوزوا للمعتقل واحد اخر. المعتقل الاستاذ محمد زيان، الناقب محمد زيان، 83 سنه، مريض بالبروستات، سرطان في المسالك البوليه. حنا كنعرفوا الاساليب ديالهم، كيكذبوا على عباد الله والتحاليل الى اخره. رانا ملف بارطاجيو معكم هذا اللايف. الاستاذ محمد زيان 83 سنه في زنزانه انفراديه. السيد ضعاف، حتى ولا المشي ما كيبقاش يقدر يمشيها. علاش هذا السيد علاش في الحبس؟ عيب وعار، راجل مسكين بقى ليه والو في الحياه، الاعمار بيد الله. والسيد خاصو واحد الرعايه وخاصو واحد العنايه.
علاش هاد الحقره، علاش هاد الظلم، علاش شنو هاد العجرفه، علاش هاد الحقره؟ حقرتونا، حقرتونا، ديتو ثروتنا، ديتو بعتو البلاد، خصصتوا البلاد، رهنتوا البلاد في صندوق النقد الدولي، بهدلتونا، ومازال كتعذبوا في عباد الله في السجون، تعذبوا في الشرفاء 83 سنه في الحبس وما حشمتيش. هالي امر بالاعتقال ديالو، ما حشمتيش تقول خيلوا باك ولا غيدور عليك حتى الدور وتكون في الحبس. راه التاريخ سيقول كلمته. راه العبره، راه الميزان كيتبدل، ما كيبقاش مستقر في بلاصه وحده. اليوم الاستاذ محمد جلو كاين عليه تعتيم، ما كاين لا بيانات، ما كاين لا تضامن حقوقي، ما كاين لا تضامن اعلامي، لا من طرف الصحفيين ولا محامين من اجل القضيه ديالو. السيد مريض، السيد كيدوب بحال شي شمعه، كيدوب بحال شي شمعه. السيد راجل كبير. هذا من جانب الانساني، انا من جانب الانساني ملي كنقولوا المرض داخل السجن، وما ادراك ما المرض داخل السجن وفي الزنزانه، كتبغيها فهنيده وكتبغيها مع من تهضر وكتبغيها مع من تحرك، ما بالك راجل كبير ما يقدرش يمشي وناعس باياس والى اخره. معاناه اصاحبي. راه السيد خاصو يطلقوه يمشي بحالاته تزامن. وكاين عنده واحد الجلسه مع زياره ماكرو، زياره ماكرو غتكون محاكمه محمد زيان 3 سنين في 5 سنين. علاش هاد الظلم، علاش هاد الحقره، علاش هاد السياسه القمعيه ديالكم؟ الاستاذ محمد زيان ولا محمد جلول خاصكم تكسروا شويه التعتيم على الاعلامي، تكسروا التعتيم الاعلامي على قبل هاد الناس. كنتمنى من هاد الناس اللي كيتفرجوا فينا في اللايفات اقل حاجه من الجانب الانساني، ما تفرجش فيا انا ولا غتقول لي هي تحيه، لا، اقل حاجه ديروا واحد التدوينات على قبل هاد الناس، ديروا التدوينات على قبل هاد الناس. راه حنا لايف وكيسينياليو، حنا لايف وشو كل لايف واش دايرين فيه كيسينياليو الى اخره. قضيه محمد زيان هو محتاج الرعايه الصحيه، محتاج الدعم، محتاج الحريه. انا الصحه ديالو لا تبشر بالخير. راه شفتوا الفيديو اللي داز دابا شي 6 شهور خارج من المحكمه، ضعاف وما زالت ضعاف. التواصل ديالي مع العائله ديالو مسكين السيد، حالته لا تبشر بالخير، حالته تحتاج الرعايه الصحيه، حالته تحتاج الدعم المعنوي، حالته الصحيه تحتاج الدفء العائلي. راجل كبير عباد الله، دي جريمه بحق الانسانيه، ووضعه في الزنزانه الانفراديه هي جريمه بحق الذاتيه. راه كل هذه الاساليب هو اساليب ديال التعذيب، تعذيب محمد زيان وانتقام منه. راجل كبير عيب وعار. واش ما بقات فينا الانسانيه والجلاد؟ واش تا هذيك الانسانيه والرحمه ما بقاتش فيك؟ ما حشوماش. عقد السيد دوز الحاج صافي، اللي غلب يعف صافي. انت واعرين، نتوما واعرين. دابا نتوما كتبوردوا علينا حقا، نتوما لقيتوا الساحه وكتبوردوا علينا، كتقمعوا فينا وديتونا رزقنا ورحتونا في الحباسات وتهدوا فينا والى اخره. ولكن يا ظالم، يا ظالم لك يوم، ديروه في بالكم، يا ظالم لك يوم. راه كاين الموت وكاين القبر، راه ما غيدي مع بنادم حتى شي حاجه، لا قصوره ولا فيلات ولا الثروات اللي نهبتوا ولا والو. الموت كاينه، الموت كاينه، ولكن العقبه. شنو هي البصمه اللي خليتي في التاريخ؟ شنو هي البصمه اللي خليتي في الحياه؟ شنو هي البصمه اللي خليتي في الانسانيه؟ شنو هو التاريخ؟ شنو هو الانجازات؟ راه كتغاور هادشي. اليوم كدردك فوق الارض، غدا غتكون تحت الارض. ديرها ببالك، هذا ديرها ببالك، ما غديو معاكم حتى شي حاجه. طغيتوا علينا وفتوا الطغيان وفتوا الظلم وفتوا الحدود ليه. فعلا لقيتوا هذا الشعب درويش، بهدلتوه. بس فعلا هذا الشعب حقرتوه، مارستوا عليه جميع الاساليب ديال القمع والبطش والظلم والاستغلال. ولكن عبره للظالمين، عبره للطغاة وللظالمين، عبره والله. نتوما ضعفاء ملي كتجيو لايف كيأثر فيكم لايف وكتسينياليو عليه، راكم نتوما جبناء. راه عبره للظالمين. راه لك يوم يا ظالم. ما علينا، غندخلوا في الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا ماكرو عنده واحد الزياره للمغرب، الزياره ديال المغرب، وغيدير واحد الخطاب من قبه العلوق. خطاب ان اليوم السوارت تسلموا لفرنسا مباشره. فرنسا غتجي تزيد تضرب واحد مجموعه من الصفقات في الفلاحه وفي الصناعه وفي البنيه التحتيه وفي التيرانات والى اخره، من اجل الحمايه ومن اجل الصحراء. ماذا استفاد الشعب المغربي من الصحراء؟ غير القهره. ماذا استفاد الشعب المغربي من الصحراء؟ استفاد غير القهره والبطاله والعطاله والتهميش والجهل والتخلف. حتى حاجه. انا اليوم بحد ذاته خطاب ديال ماكرون من البرلمان هي استمرار معاهده الحمايه
ومعاهده اكس ليبان. ان فرنسا ما المغرب مجرد الحديقه الخلفيه ديالها، كونوا على يقين. وماذا غتقدم لنا فرنسا؟ مقدمه ثلج. فرنسا هي سبب المآسي ديالنا، هي سبب الظلم وسبب التخلف وسبب الجهل ديالنا. ان فرنسا هي اللي كتسير الخريطه. بارطاجيو معكم ديال فضلنا ليس امر، بارطاجيو معكم، راه كيديروا السينيال، بارطاجيو معكم، راه عارفين كيديروا لنا السينيال. ان فرنسا غيجي ماكرو غيدير خطاب الان الشوارع دايرين حملات تطهيريه وكيزوقوا في الشوارع الى انه ماكرو مرحبا بك ماما بفرنسا في بلادك الثانيه، وغيتقدم صفقات تي جي في وغيتقدموا ايرباص ومجموعه من الصفقات في الفلاحه، وزيد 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 وزيد، والشعب تستمر القهره ديالو والحقره والظلم الى اخره. حتى حاجه الشعب ما غيستافد منها. ستستمر اللعبه وتستمر سياسه القمع وتستمر السياسه التبعيه وتستمر اساليب الممنهجه في حق هذا الشعب والمخططات التخريبيه. والسياسه ديال الاكس ليبان راه هي مازال مستمره وستستمر ببنودها وباتفاقياتها وبتجديد عهدها. سالينا قيدوا حتى شي واحد دابا. فرنسا عطيناها السوارت، هي الفاعل والمفعول به. سالينا غادي نتكلم باش نختم اللايف، نتكلم على التعديل الحكومي. كل شيء شاف التعديل الحكومي. التعديل الحكومي واحد المسرحيه، واحد السياسه، حكومه مشات وجات، والحاله هي ان عزيز اخنوش المستبد فوق القانون اللي خاصو يدوز المحاكمه، اللي نهب الثروات، اللي سرق مال الشعب في مخطط الاخضر وفي سميتو برنامج التنميه القرويه ب 55 مليار وزاد وزيد وزيد. خنوش اليوم تحكم في السلطه تصور وزير ديال التعليم كيبيع مصاصات، عنده شركه ديال المصاصات كوجاك، فهموها المثليه. كوجاك عنده شركه كوجاك اللي هو كان خدام في شركات ديال شركه ديال اكوا ديال سميتو ديال الغاز، خدام عنده في مدير ديال الغاز. عزيز اخنوش حط وليداتو في الدواوين كما ذلك جاب هذاك واحد الهبيل اللي غنى انا مهبول انا طا وكاتب الدوله. كيفاش كتوزع؟ شوف دخلنا عليكم بالله. ملي شي واحد كيتعين ها شي منصب، مثلا خو غيخرج جدارمي ولا بوليسي، راه كيديروا له التقرير. شنو السي في ديالو؟ منين جاي هو؟ شنو المستوى ديالو؟ واش دابا بالله عليك هاد الفرقه الوطنيه ما عندهمش تقرير ديال هاد الناس؟ نعطيكم مثال. عمر حجيره اللي متابع باختلاسات مال العام ومتابع في قضيه معيوي وفساد السياسي ومجموعه من الجرائم ومجموعه من الفضائح، عطاوه وزير صلاه وجنازه. انا ما كنامنش بالحكومه وما كنامنش بالاحزاب وما كنامنش بالمؤسسات. انا حيت في غياب الديمقراطيه ودستور شعبي ديمقراطي وراه المسؤوليه بالمحاسبه، انا هذه المؤسسات كلها كتجيني غير سوريه، وهاد الاحزاب وهادشي كلهم غير كراكيز كيوظفهم، ودماء سياسيه كيوظفهم النظام حسب التوازنات وحسب النشاط والرواج ديالو وحسب المفاهيم والمقاييس ديالو. ما كاين شي حاجه، ما كاين حتى حاجه. كيما شفتوا ان وزير الصحه اللي هو كان خدام عند سلوى زوجة اخنوش حطوه في وزاره الصحه. باي باي الصحه، باي باي التعليم. بلاد مشات، بلاد تباعت شحال هذه، ولكن ما تبقى منها زاد تباع. والشعب والقادم اسوا. غادي تخلصوا بالثاني والمتني وغادي تزيدوا تخلصوا. راه غيزيد لكم في 10 دراهم في البوطاق الاسبوع الجاي حسب ما تنشر. راه شرنا حنا البوطه غتزاد 10 دراهم اخرى. والصفقات كتمرر حيت الكل شبعانه كاع ما كتسوق كل جيعانه. وشو التعديل كيفاش كله ضرامض على العيون. ما عرفناش شكون اللي كيسير، ما عرفناش شكون اللي كيعطي، ما عرفناش. بلاد السفينه غادي وصافي راكم كتشوفوا. لان هذا بحد ذاته ضحك على الدقون. عوض الشعب المغربي كيطالب ارحال اخنوش، لا بالعكس غادي نزيدوا نرقيو اخنوش. عوض كان الشعب كيطالب بالفساد واسقاط، زيد رقي زيد. حتى حاجه ما كاينه. دائما راه ما غتسناو حتى شي حاجه. ما كاين لا تعديل حكومي ما حتى حاجه. وخباركم هاد الوزاره اللي دوزوا عامين راه خرجوا يعطوهم 58 مليون كتعويض مقيد في الجريده الرسميه، و4 المليون
غيبقاو يشدوها شهريا 4 المليون بخير بيليكي وعاش صافي دوز الله يبارك دوز 4 المليون تبقى تشد والشعب المغربي يخلص الفاتوره. وغاد الحكومه اللي جاتو التعديل الحكومي دوزيام شوا اللي غي يكريديو 124 مليار ديال الدرهم 124 مليار من صندوق الضمان من صندوق النقد الدولي عاوتاني. وكاين غير كريدي والشعب يخلص كريدي والشعب يخلص وخوصص. وخير دليل في هذه الظرفيه هنا كيلهيو فينا بالتفاهه والى اخره. اش دايرين؟ جا شركه ديال اللي ديك اللي مشات بحالاتها جابوا شركه اخرى وصوبوها ودوزوا الصفقه 30 عام والشعب مغيب والنخبه في صمت رهيب ما كايناش هنا. وكل شيء راجع اللور وكل شيء كيتفرج وكل شيء كيقول العام زين وتا واحد ما بغى يتكلم وتا واحد ما بغى يترجل وتا واحد ما كاين حتى شي واحد باغي يهضر. وكنشوفوا مجموعه من الصفقات ومجموعه من المخططات وزيد ها شركه اتصالات غتخلص 630 مليار شركه انوي انتم راكم عارفين انوي والى اخره. وشكون اللي يخلص الفاتوره؟ غيخلص الشعب غيزيدوا لي في قوالب ديال التعبئات وزيدوا الى اخره. واي حاجه واي تكلفه كيخلص الشعب بالثاني والمثني ومحرشين عليك البلطجيه والعياشه لهذا تحيه لكم. بارطاجوا معكم هذا اللايف فضلا وليس امرا. بارطاجوا معكم هذا اللايف فضلا وليس امرا. لهذا كنقول ان حكومه مشات وجات والحاله هي راه عيوتونا بالشعارات. الشعب هو اكبر الضحيه. السياسه راها مفهومه ومن الفوق راها مخدومه والشعب هو ردوه اكبر دمدومه ولاحوه في الكومه. وتبارك الله على الحكومه امورها وضحت. اخنوش ما عنده وعي سياسي ما عنده استراتيجيه كتحميه الماسونيه وما لما وجاورها والامور واضحه. وما كيهد حد الشيء التعديل الحكومي هو ضد اراده الشعب لان الشعب مسلوبه ليه الاراده مسلوبه ليه الكرامه ما عندوش قيمه. والمثقفين الا كانوا شي ديال كعب الغزال شي ندوه ولا شي صالونات وينظروا شي حاجه خفيفه شي حاجه لايت والشعب راه واكل مشحاطه وكلشي ساكت وكلشي كيتفرج وكلشي كيعاني في صمت رهيب. وقال لك راه ما كفهمش البقر غيجيبوه دابا راه جابوا لكم اللحم 80 درهم مستورد ما عرفنا واش ديال الجيفه ولا ديال الجاموس. اللحم راه في اوروبا راه ديالها 40 درهم وغيبيعوه لكم 90 درهم 80 درهم. وشحال من حاجه كدوز في الظرفيه دابا شحال من مخططات شحال من صفقات شحال من حاجه كدوز. فرنسا غتجي دي صفقات والشعب اين هو من محل التعريف؟ مغيب. الشعب ما كاينش هنا. الشعب في خبر كان لاش لاهينوا بالتفاهه ولاهينوا بالاحداث لا احداث وبالحوايج وغاديه اللعبه مستمره واللعبه غاديه مستمره. ورجعنا ايامات القيد والشيخ والباشا والذي والاله القمعيه كتستمر. ايوا خبار في راسكم راه ما كاينه حتى شي حاجه. الواقع القادم اسوء. انتظروا غتخلصوا داكشي كامل بالثاني والمثني ولكن غتخلصوا بفاتوره الصمت ديالكم بالصمت ديالكم غتخلصوا بالثاني والمثني. هادو كونوا على يقين. لهذا تحيه لكم. ما تنسوش المعتقلين السياسيين ما تنسوش الاصوات الحره ما تنسوش قضيه المعتقلين السياسيين. كذلك باش من نختم المعتقل السياسي يونس البركاوي عادل كينينه ولاد الشعب ما عندهم حتى محامي عندهم الله كاينوا عليهم حتى شي محامي. الجلسه الخامسه غيدوز نهار 29 شهر اكتوبر بمحكمه استئناف الدار البيضاء ما عندهم حتى محامي. غيدوز المحاكمه ديالهم. ولاد الشعب اللي ضحاو كانوا في 20 فبراير وداروا وقفات حيت علاش؟ حيت ما شعلاش لهم كاميرا حيت ما شعلاش لهم امنيستي وهومون رايت واتش بلا حدود وهادي. كنتمنى نخرجوا من هذه الاساليب. راه كنا في هم واحد. كنتمنى من كل الاحرار بمختلف توجهاتهم توحدوا كونوا يد وحده كونوا صوت واحد. راه القمع راه كلنا كيعنينا القمع من اجل راه ملي كنشوفوا العصابه موحده على المخططات وعلى تمرير الصفقات وعلى نهب الثروات وعلى مجموعه من الحوايج اين نحن من الاعراب؟ حنا فين حنا من الاعراب؟ كنشوفوا الوضع كي داير. شوفوا خرجوا الزناقي شوفوا عباد الله كي داير الكآبه. تركب في الطوبيس كاينه الكآبه تمشي الحمام كاين الكآبه القهاوي الكآبه ما كايناش روح ديال التنميه ولا كتحس بالمواطن. في حد الناس تقهر الناس كتدوب بحدها بحال شي مسطي. والله المغرب ولا بحال قلتي المغرب ولا اكبر مستشفى ديال الامراض العقليه والنفسيه. علاش؟
حيت كفين ما كتكون عندك شي ازمه اجتماعيه واحتقان اجتماعي ولا بنادم كيضرب بوحدو، الماء، الضوء، الكرا، اللحم، الخضره غاليه، هذه طاطا، هذا بحد ذاته راه مرض نفسي. هذا راه مرض. شوف بنادم خرج من كورونا لهنا ماش قدمه. فين هي التنميه؟ كاين شي مكتسب خدو هذا الشعب، شي مكتسب كيحس به. على لايف كيسيني ما فهمتنيش، على جبناء كيدير على لايف كيسيني من الصباح تكسيني كتسيني. شو هو اسبانيا؟ الناس عندها حقوق ديالها، عندها السبيطار، عندها شي مكتسبات ديالها. ما عندك والو. انا العام الجاي غتولد عندك فلوس تقري ولدك، عندك فلوس تمشي للسبيطار، ما عندكش تسير دير الحرمل والشبه واللبه. ما كاين حتى شي حاجه. المغاربه راه هذا النظام ماشي قهرنا، محنا، عذبنا، ماشي شي حاجه طوب ديال العذاب. ضقنا مع المراره، ما مشيناش شي نهار حنا زوين، حنا واحد النهار حنا نسافروا والتنميه تكون عندنا والمغاربه ناشطين والمغاربه بزاف الحوايج. ما كيتسالوا كيطلبوا حتى شي واحد. راه هما موظفين عندنا ولكن حقرونا، داو ثرواتنا، داو خيراتنا. ولكن شنو خاص ربان، ولا خاص الناس اللي غتسير السفينه، ولا الناس اللي يدبروا هذا الشان وتوزيع العادل الثروه والحقوق الى اخره. ما كاينش. نخبه مغمسه من طاجين ديال دار المخزن، والشعب راه كيأدي الفاتوره وكيأدي الضريبه. تحيه لكم، بارطاجيو معكم هذا اللايف. والحريه ثم الحريه كافه المعتقلين السياسيين، ما تنساوش المعتقلين السياسيين. الحريه ناصر الزفزافي، محمد جلول، كل المعتقلين حراك الريف.